Coupe du monde خلاص ça y est، بدل، جيب جديد، ما يبقاش القديم. مدرب مفلس. فعلناها، هضرناها شحال من مره، في المدرجات، في الصحافه، كامل هضرنا. 2026 ندوها، 2027 ندوها، 2029 ندوها. هذا وعد، ولا راح بالماضي وجا un grand entraîneur. السلام عليكم، مساء الخير عليكم خوتي. مباراة صعبة، مباراة نارية، مباراة تاع الدور الثاني. راح نعيشوا مع بعضنا مباراة اللي الناس بكل تسنى فيها، ديربي ضد موريتانيا. راح يكون مباراة صعيبة، ما عندناش خيار خلاف سوى الفوز. ان شاء الله تكون مباراة سهلة، ان شاء الله مباراة نربحوا فيها ونعديو الدور الثاني. الناس بكل على الاعصاب، الناس بكل تسنى في الماتش. ان شاء الله يجيب ربي الخير. ما تنساوش j'aime وتعليق واشتراك في القناة باه نجيب لكم جديد ان شاء الله كي نتأهلوا للدور الثاني. هيا مع بعضنا نروحوا نعيشوا الاجواء مع الجمهور تاعنا اليوم. يوم يا 30 نروحوا للدار. 2-0 ان شاء الله. 3 1. واحد معنا، هيا نديروا فوتو. بدا اليوم. ان شاء الله مربوحه، بصح ما نقدرش نقول لك قداش. مربوحه بربي ان شاء الله، 3 بالماضي يا خويا، نطلعوا qualifiés deuxième tour. ان شاء الله. stress كبير راهم عايشينه الجماهير الجزائرية، راكم تشوفوا الناس بكم متخوفه، الناس بكل خايفه. بدا اليوم. l'Algérie 3-0. الناس بكل بصح خايفه، الناس بكل تقول لك ماتش صعيب. ان شاء الله فيها خير، ان شاء الله يعدي ماتش مليح ونتاهلوا ان شاء الله، ومن بعد تولي هضره خلاف، تبدل الهضره. كريم، اليوم باه نروحوا لازم نروحوا بالموطوات هاي. اذا الطريقه اللي نوقفوا بها الموطوات هنا ب Côte d'Ivoire. نروحوا للستاد. هيا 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 احمد، هيا. قدا يخلصوا اليوم؟ هيا احمد. شكون؟ الجزائر. الجزائر. إيه التوقعات تاعيني اليوم راح ننجحوا على الاقل 2-0 حتى 3-1. ان شاء الله. هاي mon frère. طيب اليوم رايحين للستاد، رايحين نروحوا بالموطوات. زيتوني زيتوني. اليوم تبدلت اللقطه، ديما نروحوا ب les bus، اليوم رايحين ان شاء الله بال moto. هاي الناس الكل رايحه بالموطوات، هاي تستناو. C'est bon mon frère. روح مع عمر، روح مع عمر. روح روح، اركب مع عمر، اركب اركب. نمشي نسوق، عطيني نسوق. خلينا. عطيني نسوق. المهم اليوم رانا رايحين بالموطوات، واو cortège. Viva l'Algérie، 1 2 3، viva l'Algérie، 1 2. فيها خير مربوحه. ها يا خوتي، توصل الباب تاع الستاد، ها ستاد ليه تقدر تشري هنا، تشري القش تاع الجزائر، مايوات، les pulls، كلش كاين، كلش عندك. ها الغاشي قدام ستاد. يا ما الجزائر، يا ما الجزائر. وبعد نهاية النشيد الوطني انطلقت المباراة وسط قلق وتوتر جميع المناصرين، انتظار نتيجة المباراة، وضغط كبير كان من الجانب الجزائري في بداية المباراة قبل أن يقل وتعود السيطرة ضمنيا لمنتخب موريتانيا. انا طالعين. وبعد 40 دقيقة من اللعب سجل موريتانيا الهدف الأول وسط دهشة وحيرة الجماهير الجزائرية التي كانت وسط فرحة عارمة. يلا، ما زالت المباراة ويمكننا ولدينا بعض الأمل للعودة. En faveur de la Mauritanie. Bravo aux deux équipes pour ce match. Mauritania. 90 دقيقة والو، موتة. Teams. Équipe والو، entraîneur. Énergie, 16 de la Mauritanie, Nias Babacar. Total Energy man of the match is number 16 from Mauritania, Nias Babacar. قول لهم كلمة خويا. طلعنا Coupe du monde، خلاص صاي، بدل، جيب جديد، ما يبقاش القديم. مدرب مفلس. فعلناها، حضرناها شحال من مره في المدرجات، في الصحافه، كامل حضرنا باللي خلاص الحق لحدو، يخرج، جيب جديد. علاش دائما هكذا؟ علاش؟ عندنا les joueurs، عندنا les joueurs اللي يقدروا يديروا البلاصه تاعنا، وراهم؟ هو مد اليوم الفرصه لحوسام عوار، مد الفرصه. واحد، مد زوج. مد العمورة دخل، مد مد زوج، ذبحهم اليوم ماشي. موريتانيا فاز. باش كي نبداو نحسبوا joueur joueur، حنا هاربين عليهم بزاف في ال niveau، غلبنا تكتيكيا، ما قدرناش، ما قدرناش. الوطني يروح بالماضي، 2026 ندوها، 2027 ندوها، 2029 ندوها. هذا واحد ولا راح بالماضي وجا un grand entraîneur اللي عنده عندنا trois كاع ال niveau، عندنا deux. هنا تنتهي هذه الحلقة، ما فيهاش dommage. المرة الجاية كش ما تبدل l'équipe، كش ما يكونوا جديد. ان شاء الله يعجبكم ال vlog تاع اليوم، خفيف ظريف. نتلاقاو في فيديو خلاف.